Hey guys، اليوم رجعت لكم فيديو جديد من لعبة Sakura School Simulator. قبل ما نبلش الفيديو حطوا like واشتراك في القناة وتفعيل الجرس لحتى يوصلكم كل جديد من قناتي ريم كتابة. طبعا اليوم قبل ما نبلش حط كملوا الفيديو الاخير، يلي بيشوف الفيديو كاملا يكتب لي بالتعليقات وانا بعرف انه هو شاف لي اياه لانه في اعداد الفيديوهات. طبعا اليوم جهزت عرض بجنن انا صممته لفرقة ساكورا. شوفوا شوفوا عزي، ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا. طبعا موجود فيه غنية وعرض بجنن رح يعجبكم كتير. يلا خليكن مع العرض. 存在的には潜在、頭の中は無限大、混沌と試験台に嬉し恥ずかしこだまし参りまして、一方通行突っ走ってく完璧超人じゃないし、けどかっこ悪いなんてことはない、先頭でダッシュ一応ダッシュ Amazing Your inspiration One story Changing reality. さてと真っ白な世界がここから始まる、未知への興奮が私を動かすんだ、縦横無尽に鳥のごとく羽ばたく、きっとできないことなんてないんだよ。 You got in the sky. يا جماعة انه عجبكم هذا العرض الجميل. طبعا تعبت كتير لحتى سويته، رح تقولوا انه ما في هيك سهل، لا لانه تجميع الاشخاص صعب كتير. وبس بحبكم كتير. هذا كان فيديو اليوم، لا تنسوا ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لحتى يوصلكم كل جديد من قناتي ريم كتابة. وبس بحبكم كتير، bye.